web sécurité, la notation. ولداخل غادي نديروا لا redéfinition ديال هذيك لا ميثود الاولى configure الاولى اللي كتاخذ authentification manager builder. en paramètre كتاخذ authentification manager builder. سمي شي حاجه. سي بون دونك غتدخل تما غتعطي authentification manager builder. point الفاريابل ماشي لا بيان سور Alors, قبيله شنو عطينا une memory authentification parce que la liste ديال les utilisateurs كلهم كانوا عندنا في الميموار. دابا غتعطي user detail service. ما غاديش نعطيو une memory الا عطينا une memory بحال لو ميم تريتمون اللي كنا درنا قبيله تقول لها في الميموار. point user detail service. شوف معايا غير اشنو كتاخذ هاد اون بارامتر كتاخذ واحد اليوزر ديتاي سيرفيس ياك وي الوغ دابا حنايا غادي نطلعوا للفوق وغادي نديكلاريو واحد لاتريبي دو تيب يوزر ديتاي سيرفيس هنايا الانترفاس وي سميه شي حاجه الوغ بيسكو هو دو تيب انترفاس حنا هاد يوزر ديتاي سيرفيس خدها هنا فوالا هي سي بون خدات لو ميم نو دونك عطا بوان فيرغول الوغ هذا راه غير الانترفاس ياك خصني انجيكتي فيه شي حاجه سير واخا كمل خد تراي كاتش دونك هاد يوزر ديتاي سيرفيس اللي ديكلاريتي دابا هنايا شنو لو تيب ديالو انترفاس الوغ حتى هو لو ميم برينسيپ اللي كنا خدامين فيه ضروري خصو الكلاس دامبليمونطاسيون ديالو سا مارش الوغ انا شنو غنانجيكتي فيه غادي نانجيكتي فيه هذيك لا كلاس اللي ديكلاريت قبيله رجع لها دابا هنا اللي سميتها اليوزر سيرفيس سميتها يوزر سيرفيس غنانجيكتي فيه هاد لا كلاس هادي باسكو هاد لا كلاس اشنو كتامبليمونتي هاد الانترفاس هو يوزر ديتاي سيرفيس شفتيه ياك متبعين معايا دونك بيسكو هي كتامبليمونتي الانترفاس الوغ انا غادي انجيكتي فيها غنانجيكتي فيها هذاك لوبجي دونك كنعطي لا نوتاسيون ديال اروباج اوتو وايرد وي تما نيت غتعطي الاوتو وايرد وغندير غوتور على لين باسكو هذاك الانترفاس ديجا بري ديفيني بار جافا يقدر يكون عنده ديك كلاس دامبليمونطاسيون ديالو بوحدو فهمتيني تكون ابار لا كلاس فوالا ابار لا كلاس دامبليمونطاسيون اللي نكونوا حنا درنا لها لا ديفينيسيون تقدر يكون عنده دي كلاس دامبليمونطاسيون دونك تما اونتر بارونتيز غادي تعطيه لو نون ديال لوبجي الوغ قلنا لو نون ديال لوبجي كياخذ لو نون ديال لا كلاس افيك لا ليتر الاولى مينيسكول دونك لا كلاس ديالنا سميتها يوزر سيرفيس دونك كتعطيه يوزر لو ميم نون غير لا ليتر الاولى مينيسكول دونك انجيكتينا فيه هذيك Ça marche concernant le traitement الاخر سي لو ميم ياك بعث لنا حاجه وحده دابا هي ديال بور الكريبتاج ديال المود باس يحتاجوا هنا دونك غادي ديكلاري واحد ارجع لالين لتحت خرج من لا ميثود دونك غتعطيه بوبليك بيكريبت باسورد انكودر بيكريبت كونتر اسباس هادي راه ديجا طلعت لك بيكريبت باسورد انكودر فوالا سمي لا ميثود ديالك شي حاجه هاد لا ميثود غادي تكريبتينا الباسورد نورمالمون فوالا غتكريبتي الباسورد غتعطيها ريتيرن سميها شي حاجه باسورد انكودر ولا شي حاجه باسورد انكودر حل لي بارونتيز ديالك وغتريتورني نيو بيكريبت باسورد انكودر
لا ما تاخذ والو اون بارامتر. هذه شوف، هذه غنعطيو واحد لا نوتاسيون اللي غادي نشرحها لكم من بعد ياك. نيو لا بروميير نيو بكريبت باسورد انكودر وي سا مارش. هذا تعطى واحد لا نوتاسيون اللي هي اروباس بين. الميثود ولا الفاريابل؟ لا ميثود كامله بوان فيرغول بعد الداخل. روتون فوالا سا مارش. خاصك تروتوني. الوغ دابا ملي عطينا هاد عطينا هاد لا نوتاسيون ديال اروباس بين ياك. دونك فيما غيكون عندنا شي اوبجي اللي لو تيب ديالو هو الانترفاس ديال بيكريبت باسورد اونكودر باسكو سبرينغ غادي يحتاجو، غادي انجيكتي فيه هاد لوبجي هذا. غياخدو انجيكتي فيه هاد لوبجي. دونك دابا سبرينغ فاش غيبغي يكريبتي لنا المود باس ياك، فاش غادي يبغي دونك غادي يجي غيخدم غيكون عنده ان باي اكزومبل مثلا عنده ان اتريبيو دو تيب الانترفاس، غياخد هاد لوبجي وغيانجيكتيه فيه بيسكو عنده هاد لا نوتاسيون ديال اروباس بين. دونك غادي يجي غيانجيكتي فيه هاد لوبجي اللي عندنا هنايا اللي عطيناه هنا اللي هو هاد بيكريبت باسورد انكودر. الوغ شنو بقى لينا دابا؟ بقات لنا غير لا كونفيغوراسيون. تمشي تقدر تكوبيها صلاح الدين من البروجي الاخر، ولا نعطيو شي كونفيغوراسيون تري سامبل. بور لا كونفيغوراسيون ناخذ شي خذها ونخليوها هي فوالا، غير باش ما نكثروش عندنا لي باج جي اس بي بلوس داكشي ديال نعاودو نكتبوها باش فوالا وي. زعما نعاودو نكتبوها ولا نكوبيو؟ واخا بوبليك فويد عطاها بوبليك فويد كونفيغور هنا توجور في نفس لا كلاس اللي انت خدام فيها. عطيتها http sécurité. المهم هنا كاين واحد لو تيب ديال واحد لاطاك المهم تتقلبوا عليها نتوما اكثر اون ديتاي ديال سي اس ار اف. هذه ديال دي روكيت يقدروا يوصلوا المهم ديال سيكوريتي. المهم تزيدوا تقلبوا عليها صراحه اكثر تقدروا ديزاكتيفيوها. دونك عطا http sécurité بوان. نورمالمون سي اس ار اف تيكون في لي فورمولير كيكون في لي فورمولير فوالا يقدروا يوصلوك تمايا دي روكيت. المهم حنا نديزاكتيفيوها دابا بوغ لانستون غير باش نتوما تبقاو عاقلين عليها وتقلبوا عليها. عطا بوان http sécurité بوان CSRF بوان ديزيبل. كاين جوج الاولى لا فوالا صافي نكملوا بوان اوثورايز ريكويست بوان ان ريكويست بوان اوثنتيكيتد ان ريكويست ريكويست ان ريكويست لا ان ريكويست ا فوالا صافي جو بونس ياك. authenticated and for login. نعم نعم ما عرفتش عليه مزيان صراحه. بوان اند شنو هي اللي ما عرفت لها هذا ان ريكويست اوثنتيكيتد. لا غير زعما مزيان صلاح الدين غير زعما هادو كاملين باش خدمنا لا سانتاكس. لا سي بون انا كتفكرهم دابا. ماشي مشكل يلا خدم شي بهم غير مره واحده سي نورمال ما تعاش عليهم. بوان اند بوان فورم لوغين بوان لوغين باج تعطيها سلاش لوغين بوان لوغين بروسيسينغ يو ار ال بوان بيرميت اول سميها شي حاجه سموها سلاش اوثنتيفيكاسيون ولا اي حاجه صافي بوان بيرميت اول
دابا نمشيو نانسيريو شي يوتيليزاتور عطيه شي حاجة. صافي مزيان. دابا خليو هاد الشيء كامل ياك، وغادي نمشيو نتيستيو هاد الشيء نمشيو نانسيريو هاد شي يوتيليزاتور. انت بارطاجي معنا النافيغاتور ديالك صلاح الدين باش ندخلوا للبي اش بي مي ادمين ونانسيريو شي يوتيليزاتور سي بون كيفاش كيبان. باقي ما نسيتيناش داك الفيشي ديال بروبرتيز ديال الباز دوني. وي بيان سور راه نحطو حتى هو في نرجعو نحطو. هو هذا. الوغ هادي نون سمح ليا بعد ما دوزناش ليكزيكسيون ديال لابليكاسيون ارجع حط هذاك الفيشي دو بروبريتي. وي حط الفيشي دو بروبريتي هو الاولاني وعطيه السميه ديال شي باز دوني جديده. سي بون كري معاك لا باز دوني. البونس غادي تبدل السميه ديال لا باز دوني وصافي. دونك دابا نيكزيكوتي البروجي. لا ما كريتيش لا باز دوني نورمالمون غادي تكريا راسها. لا شنو عطيتيها هذيك ديال باش لا ما غاديش تكريا راسها. خاص كاينه واحد السونطاكس وحده اخرى حدا لا باز دوني اللي بغيتي يكريها راسها. مي من الاحسن دابا انت كريها رابيدمون. باسكو دابا دوموندينا لي كيكري قلت الباز دوني نو. ولكن لي طابلو داكشي غادي يجينيريو راسو. سي صا راه الو ياك غير باش يكري لنا لي طابل. داكور دونك نيكزيكوتي البروجي. وقف بعد السيرفر باسكو كان ديجا البروجي الاخر باقي مديماري دوزت ليكزيكسيون. غادي يكون البروجي الاخر ديجا باقي مديماري غادي نسدو. طلع لك الميساج مي جو بونس لاك الله يكون دوزها انت وقف السيرفر من الفوق. راه السيرفر واقف. نعم قلت لك السيرفر راه ديجا واقف. دابا واقف وي. باقي مكري والو. دخلت الاوثنتيفيكاسيون. باقي ما سكرتش حاجه. ارجع للابليكاسيون. ارجع للاكليبس. وي سي بون طلع اكليبس. شويه باهت ما كيبانش باسكو بحال واخا نقطع البارطاج ونعاود. لا لا سي بون كيبان مزيان دابا. كيبان وي. دخل الكلاس يوزر. الو صلاح الدين كتب دخلتي لكلاس يوزر باسكو جو بونس الو. وي ما عرفتش واش المشكل الكونيكسيون عندي ولا عندي.
عرفت كتسمعوني مزيان لي زوتر بارتيسيبون؟ لا كيتقطع الصوت. الو سي بون دابا كتسمعوني مزيان؟ دابا مزيان. وي نفيريفيو هاد عطيناها لا نوطاسيون ديال ارباس اونتيتي ياك؟ وي لا نوتاسيون اونتيتي حتى هادي نبدا. قلت هو واخا دير كليك اغيتي السيرفور كليك دروع على لو بروجي وراني في دابا لا باقي غير من الجينيرال. ميمكنش دونك واش هذيك ما لو نون ديال الباكيج ما خاطئينش فيه ياك؟ سي ان سو باكيج ديال الباكيج برينسيبال سميتو com.ondev كاملين فيهم ديال لي زونتيتي. فيريفي دابا غير ديال لي زونتيتي باسكو هو في اون ديف. نورمالمون كان خصو يكريون. الوغ جي بي ديال الاوتو عطيتي هنا ابديت لا باز دوني سميتها اوثنتيفيكاسيون. كاين شي باز ثاني اخرى عرفتي نجرب فيها. جرب عطا شي نون تري سامبل. لا ما تكريوش. شوف لي ديك لونتيتي يوزر ورول هذيك ارباز اونتيتي اللي عطيناهم ديال جافا اكسبون بيرسيستونسيال. وي كبر الكونسول اللي كنطلع شي حاجه ديجا ديما راه السيرفر سي بون غنرجع دابا ديك ترانزاكسيون ما غاديش تخدموا بها. لا باسكو ما عندنا حتى شي حاجه اللي غادي نبيرسيستيوها في الباز دوني ولا وي. غادي فهمتي دابا هي كنشارجيو.
ديجا راه اون سبازون على هاد لي دو زونتيتي ياك بيسكو عندهم لا نوتاسيون ديال الارباز اونتيتي راه خصو يمشي بيرسيستون في الباز راه خصو يمشي يعتبرهم كوم دي زونتيتي بيرسيستون يمشي يكري لهم الطابل ديالو وكون كان شي بروبليم في لا نوتاسيون كان غادي يطلع علينا كان يطلع مشكل وكان زعما بروبليم في هاد لا نوتاسيون ديال ارباز وان تو ميني عافاك une question. وي وقتاش كنديروا ديك الامبليمنت الانترفاس سيرياليست؟ صراحه الا كانت عندك هذيك لونتيتي زعما البيرسيستون تاعي عندها كوتي ديال الباز دوني ديالك تعطيها هذيك سيرياليزابل عطيها كرييت في بلاصه ابديت صلاح الدين في هذا الفيشي 5 كاين هذا الفيشي اللي انت فيه عطي كرييت بلاصه ابديت باسكو كون كرييت كانت تبان لنا لا روكيت هنا لا لا ما سمعتش. نعم لا لا ما باقي نفس المشكل. هذه الباز دوني امدل. وي راه بدل باز دوني كريا باز دوني جديده سماها اون ديف باش يشوف واش كاين المشكل ولا لا ما غاديش خصنا حتى ديبوندونس باش كلشي دخلنا في الاول. ديبوندونس كلهم كنا عطيناه ديال جي بي وعطيناه ديال ماي اس كيو ال ياك عطينا كلشي نورمالمون كان خصنا دي ديبوندونس بوغ لافيشاج باقي ما وصلناش ليه جي بي اس سيكيورتي والويب. فوالا نجرب نكري شي بروجي جديد وندير فيه غير دوك لي زونتيتي نشوف واش غادي تكريو. جو بونس غير تكرياو واخا جرب الا بغيتي زعما رابيدمون جربها بلا ما دير سبرينغ بلا ما تاجوتي سبرينغ سيكوريتي يعني كلشي هو هذاك. يخلي كلشي هو هذاك صافي كوبي هذاك الباكيج نيت دونك صافي خصني لي ديبوندونس كاينين هادو ديال باز دوني وعندنا هاد. فوالا
لا كنت دابا كامل تسكريو. حيد هذيك لا ريلاسيون اونتر لي دو كلاس، سير اليوزر حيد هذيك ميني تو 1 1 تو ميني. حيدها كومبليتمون كاع، حيد حتى الغول، حيد حتى هذاك ال 24. اللي لقيت الريسيتر ديالو. وي حيد تيتا ديال البخينو ماشي مشكل، يحيدهم بجوج دابا. لا نوتاسيون ديال المابين كنديروها من جهه وحده، شي خاصها تكون لا دابا كري، لا دابا سي بون دابا تسكريو. بي ديريكسيونيل، دونك انا نقدروا نتريكطيوها من جهه وحده. تسكريو لي طاب دابا، دونك المشكل كان غير في هذيك ولكن زعما غير في لا ريلاسيون غير في هذيك 1 تو ميني. رجعها. واخا عندي انا انفورماسيون واحده اخرى اللي خصني نبداها ا 18 غنخليكم تقلبوا شويه في هذا الكوتي هذا ياك، ونبداو به لا سيونس الجايه هو الاولاني. سا مارش داك سا مارش. سي بون. دونك كيما بان لكم راه البروبليم انت تبارطاجي البروجي مع هاد لي دو بروجي الاول وهذا، كيما بان لكم راه البروبليم راه كاين غير هنا في هاد لا نوتاسيون ديال ارباز 1 تو ميني. واقيلا خاص ديك مابد باي نورمالمون مرحبا 1 تو ميني اكزاكتومون. مي مابد باي الا كانت لا ريلاسيون بي ديريكسيونيل عاد كنخدموا بها. الا كانت كون كانت ميني تو 1 تو ميني عاد ديك الساعه واقيلا خصنا نخدموا بالمابد باي. المهم انا نحلب معكم في هذا الكوتي هذا، بارطاجي معنا صلاح الدين هذا البروجي كيف ما قلت لكم نشوفوه في لا سيونس الجايه ان شاء الله. سا مارش. سا مارش. الوغ كونسيرنون السيونس الجايه راه غادي نخدموا سبرينغ داتا ياك، ما فيش بزاف، غير غيسهل علينا شويه الخدمه. بالا سويت غادي غنشوفوا الكوتي ريست هذاك لو تيب اللي كنا خدامين عليه غادي نرجعوه ريست باش من بعد تخدموا مع الفورماتور ديال اونغولار، تخدموا معاه على لا بارتي ديال اونغولار، عاد ديك الساعه نرجعوا نخدموا على ان بتي بروجي. سي بون. داكور. و لا سيونس غادي تكون ماردي. ماردي ان شاء الله، ماردي مع بحال ديما مع السبعه ياك كنبداو. وي مع السبعة صافي ان شاء الله 3 مع 7 ونبداو نحلوا هذا المشكل هذا هو الاول، عاد نزيدو افونسي. بالنسبه لي سلايدات صيفطوا منا ان شاء الله ديال القدام. الاقدام وي مي هادو صراحه ما عنديش، هادو كنخدموهم غير هكا دي تي بي. هي لي سلايد اللي دوزنا ديجا ديال جافا. فوالا هادو كنصيفطهم نيت دابا، نسالي غير لا فورماسيون صيفطهم لك. صافي ميرسي بوكو. يلاه ميرسي بوكو، السلام عليكم. ميرسي. ميرسي.